السلام عليكم بنات، كيف دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير وانتم كتشاهدوا هذا la vidéo. هذا اليوم غادي نديروا الحريره المغربية الحمراء، طريقه بلا لحم بلا دجاج بلا حتى شي حاجة الصك. المهم اجيو تشوفوا الطريقة ديالنا. هنا كناخذوا البصله محكوكه ماشي مشلضه باش طيب لينا دغيا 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 دغيا. هذه هي الطريقة اللي تعتمدوها في رمضان ان شاء الله. هنا درنا بصله محكوكه مع الزيت مع الحمص، التوابل غادي نخليوها لكم تحت la vidéo. المهم درنا البزار، سكنجبير، الخرقوم وشوية ديال التحميره وشوية ديال الملون، وغادي نديرو مطيشه محكوكه. مهم على قياسكم، المهم نص كيلو. انا درت هنا 4 الحبات. انا طاحت لي الكاسرونه. المهم عادي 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 جدا. هنا درت المطيشه محكوكه، 3 4 ديال المطيشات محكوكين. هنا غادي نديرو القزبر ومعدنوس البنات، غادي نحركو العناصر الكل مع بعضياتهم. المهم الحمص ومطيشه وداكشي، شوية ديال المعلقة ديال السمن، وغادي نحركو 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 كلشي. المهم نخليوها تبقبق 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 معنا. كما تشوفوا هنا غادي نديرو العدس، نكونوا غاسلينه مزيان. هنا صافي رويناها بالماء طايب يكون سخون، كما درناه من قبل في البوطه. المهم غادي نسدو عليها. كما تشوفوا معنا ماما الله يخليها ليا سدات الكوكوت، ها هي تتصفر فر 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 فر. المهم البنات سمحوا لي اما شعلنا ليها البوطه. المهم البنات هاد الطريقة اعتمدوها، راه تجي زوينة زوينة بزاف. صافي هنايا راه دارت معانا، غادي نديرو نحلوها وغادي نرويوها نشوفوا الحمص واش طاب. غنفرتوه هكا بالصبع ديالنا، غادي نشوفوا واش طاب. هنا راه بان لينا راه صافي طاب وصافي. وغادي نديروها البنات طحين مع الماء، وغادي نديرو مطيشه الحك. نتوما عارفين هذه السهلة. غادي ناخذ شوية ديال المرق ديالنا ديال الحريره، غادي ناخذ الماء ديال الحريره وغادي نديرو مطيشه الحك جوج معلقه كبيرة، وغادي نخلطوها الدب مع الماء. المهم هاد الطريقة اعتمدوها، طريقه ديال ماما الحبيبة. وصافي هادشي اللي كاين. غادي نخلطوها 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 هكا مع بعضياتها حتى تتجانس مع بعضياتها البنات. والعائلة ديالي والمتتبعات ديالي شكرا لكم بزاف بزاف بزاف. المهم غادي نخلطوها كلشي مع هاد العناصر، وغادي ما نخليوها البنات حتى شي حاجة. المهم غادي نخلطوها كلها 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 البنات. صافي وغادي نديرو الطحين والماء كما تتشوفوا واعتمدوها. وغادي نديرو الشعرية، الشعرية ما تنساوهاش البنات. انا المهم تنخلي هذه الطريقة ديالنا، اعتمدوها الطريقة في رمضان ان شاء الله. وغادي نديرو القزبور اللي بقى لينا وصافي. وغادي نخلطوا الكل العناصر مع بعضياتها البنات. صافي وغادي نديرو الطحين ديالنا وصافي. هذه هي الطريقة المعتمدة اللي تنعتمدوها ديما ديما البنات، طريقه سهلة سهلة وما فيها لا لحم لا حتى شي حاجة، الصك يعني غير الحريره بوحدها. صافي وهنا غادي نديرو الطحين مع الماء. صافي هادشي اللي كاين. وغادي ندوروا الحريره، ما بقاو دوروا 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 باش ما يربش لكم الطحين. صافي هادشي اللي كاين البنات، بقاو تحركوا تحركوا شي دخل الماء والطحين. هادشي اللي كاين. واللي اول مرة كيشوف القناة ديالي، قناتي متنوعة جدا جدا جدا، كنديروا روشينات انا وماما، ونتمنى يعجبكم هاد la vidéo هذا، وتابعونا الله يتابعكم الخير. وشكرا لكم البنات، والله يسهل عليكم والله يفرحكم كاملين كاملين كاملين، والله يسهل عليكم ما تابعوني وتابعكم الخير، وشكرا لكم بزاف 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 بزاف. المهم هادشي اللي كاين البنات. هنا كنديروها هي ملي تيتشخشخ معنا الحريره، تتبقبق معنا الحريره كما تشوفوا. صافي هنا باللي راه الحريره وجدات معنا. هذه هي الطريقة ديالي والطريقة ديال الوالدة ديالي، والله يخلي لكم امهات ديالكم.